السلام عليكم الاخوة الاصدقاء، مشكورين. نعطيكم فكرة صغيرة على هذه الخرجه ديال خرجه البركه. هذه النسخة الثامنة ديالها، هذه درناها ترحما على الاخوة الاصدقاء. انا كنعتبرهم شهداء اللي ماتوا في الطريق، اللي ضربوهم السيارات والسيد هذا. وفي نفس الوقت كنطلبوا من وزارة النقل بالنسبة للطرقان ديال الدراجين، فهمتي، باش يدير لنا الطرقان ديالنا. وكنطلبوا من السائقين يحترموا الدراجين، وما نساوش الدراجين حتى هما يحترموا السائقين. الانسان ياخذ الحيطة والحذر، ونحاولوا، فهمتيني، في الطريق ديالنا نعودوا منظمين. وبغينا، فهمتيني، اللي مهم فينا هو يوصل ال message للناس اللي باش يحاولوا يديروا لنا المسائل ديال الطريق بالنسبه للدراجين، كيف مثلا في الشمال يكون حتى عندنا هنا في مدينة المحمدية وفي الدار البيضاء وفي المدن الاخرين. وكنطلبوا من الله سبحانه وتعالى الاخوان اللي ماتوا الله يرحمهم ويجعل عليهم رحمه الله. امين. والان الاخ ديالنا غادي يعطينا واحد الكلمة ودعوات بالنسبة للاخوان، الله يرحمهم. تخليدا لذكرى وفاة الإخوة ديالنا اللي قضوا في الطريق، نسأل الله في المغرب كامل، نسأل الله أن يتقبلهم في الشهداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد اذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل على محمد النبي وازواجه امهات المؤمنين وذريته وال بيته كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم في هذه الايام المباركة والليالي المباركة نسال الله ان يتغمد اخواننا وان يتقبلهم في الشهداء. امين. اللهم ارحمهم. آمين. اللهم عوض اهلهم بالصبر والسلوان. اللهم امين. نسال الله ان يحفظ الدراجين في ربوع المملكة من افات الطريق. نسال الله ان يرحم الشهداء وان يرحم الذين قضوا في الطريق وان يتقبلهم في الشهداء. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما اعطيت، وقنا واصرف عنا شر وسوء ما قضيت، انك تقضي ولا يقضى عليك، انه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تبارك ربنا وتعاليت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معاصيك، ومن اليقين ما تبلغنا به طاعتك، وتهون به علينا مصائب الدنيا والاخره. اللهم متعنا باسماعنا وابصارنا وقواتنا ما احييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا. اللهم لا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا الى النار طريقنا. سبحان ربك رب العزة عما ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. شكرا.